النجاح. أعاني من السعال لفترة زمنية طويلة. هل تتذكرين عندما ذهبنا في مؤتمر عن الجهل والسعال في مدرسة الضعاير؟ نعم أتذكر، وعندها أحسسنا بخطورة المشكلة. هيا بنا نبحث في هذه الطبيعة عن نبات المعالج يقضي على الربو والسعال. هيا بنا أن أجدادنا كانوا يستخدمون نبتة ويقومون بزراعتها هنا. حقا ما هي؟ اسمها البنجر. أجدادنا كانوا في السابق يستخدمون النباتات والأعشاب في العلاج. نعم، ولكن علينا تجربته لنعرف مدى فعاليته في الاستخدام. هيا بنا نذهب نبحث عن نبات البنجر ونتعرف عليه أكثر. هيا بنا. ها قد وجدنا بحثا عن مستخلص نبات البنبر. نعم، تعالي بنا نرى هل به مادة فعالة تقضي على الربو والسعال أم لا. انظري، ها به مادة فعالة تسمى السابوننس. هل تعلمين أن مادة السابوننس موجودة في الأدوية التي تباع في الصيدلية؟ وهو يعالج الكحة والسعال. بالفعل، بما أن فيه نفس المادة الموجودة في الأدوية فبالفعل هو يعالج الربو والسعال، وأيضا يعمل على ذوبانية وطرد البلغم. تقوم مادة الألفا هيدرين بتشجيع خلايا الجهاز التنفسي على إنتاج مزيلات التوتر السطحي، مما يؤدي إلى زيادة الطبقة السائلة التي تغطي الجهاز التنفسي، مما يقلل حركة البلغم ويسهل ذوبانه وطرده. لماذا تفكرين؟ أفكر كيف سنقوم بجمع معلومات عن هذه النبتة. ما رأيك بأن نعمل استبيان ونوزعه على الموظفات بالمدرسة؟ فكرة رائعة. هيا بنا. هيا. فنشرح ازاي ما نقدرش قلنا ما نقدرش ناخد النبات ونجربه على حد مباشره، فلازم نعمل على البكتيريا اللي بتشتغل جوه جوه الجسم. طيب بتعملوه ازاي؟ يبقى لازم ناخد الماده بتاعنا الاول، لازم ناخد الماده بتاعنا بالورقه. ناخدها ازاي؟ لازم ندوبها، او مثلا وزن ورقه واحده، بعد كده مثلا اهو، بعد كده ابدا اطحن الورقه دي، اطحنها في المورتر بتاعي ده. يلا اطحنه كده بالراحه انا. ايوه، ما هو عشان بقى الكلمه ديت لازم نطبق عيني هل فعلا هيمنع نمو الشاشه ولا لا. سيبوه بقى كده لحد ما يحصل له فلتريشن وهينزل من ده وده. ها فعلا في حاجات تانية معمولة ان هو كمان استخدموه ضد الديدان يعني استخلصوا منه حاجات فعلا. فانا عشان كده بتكلم، ما هو مش اي حاجة اجيبها واجرب عليها. هل تعرفين بعض الأشياء عن نبات البنبر؟ ايوه، شجر البنبر نزرعه في البيت ونستفيد من الثمر.